كيفاه جاي اللي تقول مهبط زي ها هو هذا الصحفي هذا أنا كانت غدا يديروا ديك ويقدم برامج ويقدم افتتاحيات ويدير الله نعم جايين مقبل. خلونا نشوفوا شكون اللي يجي الاول. حبوك هود الثاني. صح هذا رجل. قطعت الانترنت. زوج. مقبل هم جايين. شوف شكون الاول، الجزائري ولا قاوري. شتا. شكون اللي الجزائري؟ فرنسي هو الاول. فرنسي بالي زوج دخلوا الدورة. ايوا جزائري ما كاينش. شكرا. مغربي. جزائري انت ولا باين. الجزائر على دخلوا الحريره راه كان جزائري. جزائري. قلتوا ليهم.